طب بذمتكم في كده؟ يعني انتوا بس هتشوفوا القوام دلوقتي. لا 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 لا. يعني في حاجات نعملها في البيت بمكونين اتنين بس ويطلع ايس كريم طبيعي، مش زي اللي من بره ده خالص، طبيعي طبيعي بمنجيتين وسط. هنعمل مش الكاسة دي بس، ده هنعمل لنا يجي 3 4 من دي، من الكاس اللي قدامكم، القمر اللي زي العسل ده خطير يا جماعة، خطير. تعالوا بس نشوف عملنا الكلام البسيط اللي يعني ما فيهوش اي افتكاسات، يعني حاجه بسيطه جدا. معانا منجيتين وسط متلجين، طلعتهم انا ببقى بعين على فكره المانجا دي عندي من السنه اللي فاتت. وهنجيب كوبايه كريم، كوبايه الا ربع كريم شانتيه، هي دي كوبايه مليانه، بس دي الكوبايه دي كنزه شويه عن الكوبايات الايه المج بتاع الشاي. حطيناهم في الكبة، حطيتهم على بعض، المانجا على الكريم شانتيه على معلقتين سكر بودر، تمام. زي ما انت شايفه كده، انا بوريك لان المقطع وانا بحطه كده ما تصورش. واحط بس قيمه 3 معالق حليب ساقع متلج، او ميه عادي متلجه، بس اهم حاجه تكون متلجه. بس عشان يلفوا بس كده معانا، ما تكتريش ما تكتريش، انا بقول لك اهو. يبقى احنا حطينا في الكبه ايه، مانجا وكريم شانتيه، مكونين اتنين بقى ولا مش مكونين اتنين. يعني طبعا معلقتين سكر بودر موجودين عندك في البيت، معلقتين 3 ميه متلجه او حليب براحتك، يعني بنقول لك ميه حتى مش مشكله، مش مشكله حليب. وبس اضربوا بقى حلو في الخلاط علشان ايه، يطلع القوام الحلو بتاع الكريم شانتيه والمطه القمر اللي هتشوفها دلوقتي، خطيره خطيره. ما هو حر بقى يا جماعه، حر لازم ايس كريم بقى وكلام من الحلو القمر اللي لازم في الصيف ناكله ده. اي حاجه يا جماعه حلوه قوي في الصيف ده، الصيف صعب قوي، ربنا يعدها على خير كده. شايفه المطه، انا بوريكي بس. شايفه بقى، هتشوفي بس انت المطه وهي نازله كده بتتمخطر من قلب الكب. شايفه الجمال، شايفه خطير يا جماعه، خطير بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. يعني رمت حبه معانا حلوين، ولا فيه اضافات بقى ولا افتكاسات ولا حاجات، هي حطهم في الكبه كده. قيسي بقى على كده اي اي يعني فراوله، طبعا المانجا ديت، اللهم صل على سيدنا، موز، برقوق، خوخ. بصي كل الفواكه، كل الفواكه اعملها، بس الاهم حاجه تتلجيها شويه، مش تتلجيها جامد تبقى حجر، لا يعني تحطها في الفريزر. يعني شوفي يعني قيمه نص كيلو فاكهه مثلا. والحمد لله إن السنه دي الفاكهه رخيصه مش غاليه زي كل سنه. ربنا يرخص كل حاجه يا رب. شايفه يعني ايه، افردها بقى كده، وهنحط حبه قطع كده مانجا عليها، ما فيش برضو عادي براحتك. اي نوع فاكهه بقى يا جماعه، اي نوع اعملي بالطريقه ديت. هي كل اللي عليك اللي هتجيبي ايه، كوبايه الا ربع كريم شانتيه خام، تمام. ومعلقتين 3 سكر على قد بقى يعني ايه السكر اللي في الفاكهه. يعني مثلا لو فراوله حطي 3 معالق سكر، لان الفراوله بتبقى مززه شويه. المانجا انا حطيت دي معلقتين سكر، بس هي اصلا يعني كانت مسكره، يعني كان سكرها المعلقتين دول حلوين. اي حاجه بقى، اي برقوق طبعا هيبقى حلو قوي، مش خوخ يعني. يعني بصي اشتغلي بقى على كل الفواكه بالطريقه اللي انت شفتها ديت في الكبه، هترميهم وهيبقوا احلى حلا احلى ايس كريم هتعمليه. وطبعا انا سايباها بقى عملتها بالليل وتاني يوم بقى عملتها كانت متلجه جدا، فالمعلقه اصلا ما مشتش فيها، فبتسيبها سكه كده بره تريح بس، يعني 10 دقايق كده. وهتمشي بقى زي السكينة في الحلاوة كده، زي ما انت شايفة كده الجمال والحلاوة واقول لك ايه بس، والقوام غير الطعم بقى يا جماعة، الطعم خطير والله، بسم الله ما شاء الله، حاجة طبيعية كده، باردة تسقع ترطب علينا في الحر ده. تخيلي بقى انت لو جبتي العلبة دي من بره هتبقى بكام؟ احنا طبعا مش هنجيبها من بره، يعني من الاخر كده مش هنروح نجيبها من بره، بس تخيلي لو جبتها هتبقى بكام يعني. النص كيلو دلوقتي بكام؟ ودي معديه النص كيلو، دي والله بسم الله ما شاء الله معديه النص كيلو، مع ان يعني ما فيهاش حاجه اضافات ولا حاجه، بس هما المنجيتين وسط كده معديين نص كيلو. حلو قوي يا جماعه، حلو قوي بسم الله ما شاء الله. وحاجه طبيعيه، ما فيش حتى ما فيش والله حتى لون صناعي ما حطيت، والله ما حطيتش حتى لون اصفر صناعي ولا اي حاجه.
ما شاء الله. هنعمل كاس كده، يعني ايه، طبعا انا كنت بعبي الكاس كده وبدل الياجو، ما واقفين بقى حواليا مستنيين. فانا ما عرفتش اصور الاتنين مع بعض، مفيش صبر. إيه، فستق كداب بقى مش كداب براحتك بقى، انا بحب الكداب ده يا جماعه، طعمه حلو بالنسبه لي. إيه، زيني بقى باي تزيين، ما تزينيش خالص، هي ما شاء الله ما شاء الله. هنعمل بقى كاس تاني برضو اكبر من ده كده كده كمان شويه، بس هنعمل بقى عليه عارفين صوص الشوكولاته اللي هو الاقتصادي، اللي انا كنت عاملاها معاكم يوم ايه يا ربي، يوم ايه، يوم الكيك، يوم الكيك، كيك الموز قريب اهو من كام يوم. شايفه القوام بقى يا جماعه والطعم، والله بسم الله ما شاء الله. طب جربيها، ما بيني وما بينكم تجربه. عندك منجيتين في الفريزر من السنه اللي فاتت، المانجا اصلا طلعت، يعني اقول لك ايه، بس يعني هاتيها كده والميه تكدب الغطاس زي ما بيقولوا. هعمل بقى كاس تاني ده بقى كده، طبعا التاني بسم الله ما شاء الله اتنسف يعني مفيش حاجه هتقعد. إيه، هعمل بقى التاني ده. إيه، وهزوقه بقى بصوص الشوكولاته القمر اللي انتوا شفتوه في الاول ده. حلو قوي يا جماعه، حلو قوي، بالله عليكم لازم تجربوها مع اي نوع فاكهه بقى، ما عندكش مانجا مش لازم خلاص، مش لازم، اعملي زي ما بقولك اي نوع اي نوع. إيه، زي ما قلت لك، فراوله، برقوق، بطيخ، ان شاء الله يكون حتى بطيخ، بس البطيخ بقى هتحط لون احمر، يعني انت فاهمه. عملت معاكم قبل كده الاناناس، كان حلو جدا جدا جدا. إيه، كل الفواكه كل الفواكه بقى يا جماعه، عندك الكبه، مزجي بقى على نفسك وما تبخليش، وهاتي كده حاجات حلوه اعمليها للعيال في البيت، يعني بحاجات اقتصادية جدا، مكونين عندك يعني هتعمليه، والحاجات الباقية السكر والمعلقتين اللبن او معلقتين المية برضو عندك، واحلى ايس كريم هتعمليه من غير تكليف، من غير تكلفة ولا اي حاجة. شايفة الجمال؟ ما عندكيش معلقة الايس كريم دي خلاص برضو، على فكرة معلقة الاكل، معلقة الاكل العادية هتغني برضو عادي. حطيت كده، عملت قرطاس كده، إيه اسمه ايه ده اهو، ورق زبدة، وتحطي في الشوكولاتة كده. يا خبر ابيض بقى يا ولاد، اللي هي الصوص الشوكولاتة الاقتصادي اللي احنا عملناه قبل كده، حلو قوي يا ولاد، حلو قوي اللي انت بتحطي، هقولهولك عشان ايه تبقى ايه الفيديو كامل كل حاجه. إيه، نص كوبايه حليب، نص كوبايه بتحطه في الخلاط، نص كوبايه زيت، نص كوبايه حليب، نص كوبايه كاكاو خام، نص كوبايه سكر بودر، وبتضربهم في الخلاط، وبيبقى احلى احلى صوص زي ما انت شايفاه كده. زيني باي وصفه هتعمليها، اعملي الصوص اللي انا قلت لك عليها ديت، وحطها في التلاجة تزيين اي حلويات هتعمليها. وجميل قوي، واحبكم في الله، واتمنى الاشتراك، والسلام عليكم.